هذه الحية هي مو سامة. اريد تجربون الملمس مالته حتى تعرفون الجلد. هاي شنو اسمها؟ حية. عجيب. حية. ولحد الآن عرب الأهوار يعيشون هنا ويبنون بيوتهم بهذا القصر. هذه الحية هي مو سامة. اريد تجربون الملمس مالته حتى تعرفون الجلد مالتها شلون شكله. الصورة اللي تشوفوها منو هنا بهاي الصورة؟ هم لازم يكون هيجي. هذه الأطفال، هاي بيئة الأطفال اللي عايشين بالأهوار. اكو احد سامع بالأهوار؟ لا لا، مو من راس، مو من.